ما حكم زوج لا يريد زوجته تنام بجانبه لأن لها أصوات كثيرة؟ يعني ماذا نصنع؟ افترض مثلا زوجة لها شخير عالي فيخرج من اسمه غطيط، اللفظة المصرية هكذا، وتؤذي الزوج أو العكس، ماذا يصنع؟ يعني حتى إذا عكسناها، زوج له غطيط صوته مرتفع ومزعج، ماذا تصنع الزوجة؟ دماغها يصدع، ما تستطيع تنام بجواره فتنصرف، فلا يكلف الله نفسا إلا وسعها، هي تؤدي الحق وتنصرف.